قرب تعال عندي، قرب. شوف شوفوا مثل ما انتم شايفين الدجاج جواته كتير جوسي، مو ناشف ابدا. اتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير يا احلى عالم بكل المجرة. حبايب قلبي، اليوم رح نعمل مع بعض سندويش دجاج فرانسيسكو بطعمة خرافية. سندويشة صدقوني اذا ما بتعملوها بتندموا، والله بتندموا. اذا ما بتعملوا السندويشة اللي رح نحضرها اليوم والله رح تندموا. سندويشة بكل معنى الكلمة طيبة، وطريقتها سهلة وما بدها كتير وقت، وما رح طول عليكم. إذا أنت كنت أول مرة بتتابعني نزل لتحت اشترك بالقناة. وهلأ خلونا نروح مع بعض نحضر هالسندويشة الخطيرة. هون أنا عندي صدرين دجاج تقريبا وزنهم 500 جرام. أول مرحلة رح نعملها رح نقطعهم بهذا الشكل، رح نعملهم شوية عراض مثل ما انتم شايفين بهذا الشكل. بعد ما قطعت صدورة الدجاج بوعاء صغير رح نحطهم مشان نبلش تبهيرهم. واهم من هذا كل هالشي نغسل الدفة ونغسل اللحم. حبايب قلبي رح نبلش تبهير الدجاج. اول شي رح اضيف عليه شوية زيت نباتي، ورح اضيف عليه طبعا اهم شي رح اخلي الدجاج بهاراته باللون الابيض، رح اخليه ابيض. رح اضيف عليه توم بودرة، ورح اضيف عليه فلفل ابيض. طبعا ما رح كتر كتير بهارات مشان نستطعم بطعم الدجاج. ورح املح، ورح نحرك هالمكونات كتير مع بعضها. وهلا اثناء حبايب قلبي بعد ما حركت المكونات كتير منيح، بعد ما حركت الدجاج مع البهارات رح اتركها على جنب لحتى تمتص شوي مكوناتها، حتى الدجاج تمتص شوي البهارات. وبهالاثناء انا بدي عشان نروح سوا اشكل معكم طريقة المايونيز. كيف رح اعمل معكم المايونيز بطريقة كتير مبسطة، طريقة كتير سهلة. وهلا خلونا نشوف حبايب قلبي. رح نشكل مع بعض المايونيز. عندي بيضة، طبعا رح احط بيضة كاملة، وفيكم تحطوا انتم بياض بيضة بس البيضة كاملة كمان بيمشي الحال. انا رح احط بيضة كاملة، بدي احط شوية خل، وبدي احط رشة ملح، وهيك رح اخفقهم كتير منيح مع بعض بالاول. وهلا اثناء حبايب قلبي بعد ما خفقته انا كتير منيح رح احط عليه الزيت النباتي. طبعا الزيت لازم ينزل شعرة كتير مثل الشعرة حينزل عليه. ورح اضيفه، ورح ارجع اشغل الخلاط مشان ما يأثر على الميكروفون. شوفكم بعد المرحلة. حبايب قلبي بعد ما تحضر معي المايونيز شوفوا شلون طلع قوامه، هيك رح يطلع معكم. خلصنا من هالمرحلة. هلا خلونا ننتقل لتحضير قطع الدجاج. خلونا نتابع. انا حضرت على طواية حامية. رح اجيب قطع الدجاج وما رح اضيف عليهم اي شيء، فقط اني احط قطع الدجاج عليهم.
حبايب قلبي بعد ما قليت انا الدجاج خلص عندي، تابعوا معي الفيديو تشوفوا شلون كيف طلع معي كيف صار. انا عندي هون فطر رح اقليه شوي بنفس الطواية اللي انا قليت فيها الدجاج. بعد ما حضرت كل المكونات، حضرنا الدجاج، حضرنا الفطر، قربوا لعندي تعالوا نحضر سوا كيف رح نعمل مع بعض السندويشة الخطيرة كل معنى الكلمة. طبعا انا مثل ما انكم شايفين عندي هذا الصمن، انتو فيكم تستخدموا اي صمن انتو بدكم اياه. انا عندي هذا الصمن رح نفتحه بهذا الشكل. انا عندي هيك جبنة موزاريلا، نضيف عليها جبنة موزاريلا، نحطها هيك بالقاعدة مثل ما انكم شايفين. رح نضيف عليها قطع الدجاج مثل ما انكم شايفين، قطع ولا اروع من هيك. نضيف عليها قطع الدجاج. طبعا انتم بتتحكموا بالكمية على حسب حجم الصمن اللي عندكم مثل ما انكم شايفين. رح نضيف عليه الفطر اللي حضرنا. طبعا الفطر هو إضافة شخصية مني، بس صدقوني بيطلع خرافي بكل معنى الكلمة بهذا الشكل. رح اضيف عليهم شوية جبنة فوقهم. والله سندويشة ولا أروع، والله سندويشة بتجنن. رح نكبسها هيك، ندخل كل المكونات. هلا بوشكن على الكباسة، كباسة الجبنة. حط الساندويش بالكباسة. حبايب قلبي الساندويشة على الكباسة عم بستناها حتى هيك الجبنة تسيح، تطلع ساندويشة صدقوني خرافية، كل معنى الكلمة خرافية. طبعا الساندويشة لسه ما خلصت، أنا عم بستناها. تابعوا معي الفيديو وشوفوا شو الإضافات اللي أنا رح أضيفها عليها للساندويشة. ماني قادر أستنى. تابعوا معي الفيديو حبايب قلبي. أنا طلعت شلت عن الكباسة، شوفوا لي هالمنظر. شوفوا لي هالمنظر ما برحم. يا ويلي يا ويلي. رح نفتحها هيك، رح نحط عليها المايونيز. يا ويلي على الريحة، مثل ما انكم شايفين سندويشة خرافية بكل معنى الكلمة. رح احط عليه شوية ذرة، ورح احط عليها مخلل كبيس، مخلل خيار. طبعا هالشغلات كلها اختيارية. وعندي هون الخس، مثل ما انكم شايفين مسكرة. هالشوفة هي وهيك حبايب قلبي، وبهالشكل شكلت معي سندويشة ولا أروع من هيك. سندويشة خرافية بكل معنى الكلمة. أنا ما عاد أقدر أستنى، ما عاد أقدر. رح ضبضب هالحبيشات اللي عندي ولا لكم ليش ماني رح كفي الباقي. رح آكل مع بعض، رح أدوقها قدامكم.
الله يكتر بركة. قربوا هون عندي، قربوا شوفوا مثل ما انكم شايفين الدجاج جواته كتير جوسي، مو ناشف ابدا، وبهالطريقة وبهالاسنان. مثل ما شفتوا طريقتها كتير سهلة جدا بسيطة، ما بتاخد كتير وقت. بس قال له الدجاج، قال له شوي الفطر، خلصت معكم الأكلة. أكلة سريعة وكتير كتير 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 طيبة. أنا عم بتزاولني السندويشة، رح آكل، رح بلش. أنا رح أعمل كل الكمية، أسوي كل الكمية اللي بقيت عندي. وإذا عجبكم الفيديو اليوم لا تنسوا تشتركوا بالقناة، حطوا إعجاب للفيديو، تفعلوا زر الجرس، ظبطونا وضع الفيديوهات حبايب قلبي، لأنه ما عم تدعموا، ما عم بشوف في دعم. حبايب قلبي دعموني مثل ما أنا عم بتعب وعم بعطيكم شغلات جديدة. مثل ما قلت لكم بتمنى لكم كل ألف خير، بشوفكم فيديو جديد وبصفة جديدة. باي باي حبايبي.